نسيت كتابة الواجب، سأنسخ واجبك. لا، إذا وعدتني بألا تدمر العالم سأملأ أنا قلبك. ماذا تفعلين؟ إنه الحل الوحيد. حسناً. سأطلب يدها. أسلاكه احترقت. عموماً سلام، أنا فرحان. أنا إيس. يا صحابي يا جيراني، سأخذكم في أحضاني. لما؟ لقد وجدتها. لن تصدقي، إنها أحلى وأجمل وأروع وأطيب. أنا حن آخر قطعة حلوى في ألمور. روعة. لنغوص. داروين، هل لا تعيرني جسمك قليلاً؟ أنت تعلم لي. أكيد. تقلب حياتك، تأسرك، تخطف قلبك بالدلال. ما أحلاها، ما أبهاها، خطواتها كعارضات الأزياء. ما أحلاها، ما أبهاها، حين تبتسم القلب ينقسم من الحب. يا ويلي ما أروعها، ما أروعها. طيب، لا يهم. أوكي، طيب، باي. إلا إن كنت شائعة. ليس تماماً، بقايا الحلوى تبدو مقززة. طيب، لا عليك. أو ربما نأكل الآيس كريم. تعال هنا. لقد جاءت، لا أصدق ذلك. كيف حالك داروين؟ تعرف اسمي. أمامنا مغامرة رائعة. لننطلق، لننطلق، لننطلق. أعلم أني أفاجئك، وستعتقدين أني تائه. صحيح، هذا فعلا رائع، وسأعترف لك. أعرف، سنمرح كثيرا. أنا كنت أقصد. ماذا؟ أحبك. لا، يا له من يوم رائع حقا. أحس بأنه أحلى يوم في حياتي. ستذهب؟ أوه، لنبدأ. مرحبا داروين. كل يوم تزيدين جمالا، لما سترحلين؟ آسفة يا صديقي، الوكواك تناديني. خذيني معك، لن أجد صديقة بجمالك من شديد. سنعيش معا، نحيا ببساطة. سوف نفطر الزيتون ونتغدى بطاطا؟ بطاطا. كيف سأعيش من غير شعرك؟ فالموج الأزرق سيحملني بعيدا ويأخذني من تحت ذراعي. إني أغرق، أغرق، أغرق. هيا اصعدوا. ذاهبة الآن، سيفوتني القطار وداعا. إنها عصفورة. انتبهي من الشمس. الشمس. انتبهي. إلى اليسار. اذهب إلي. متأسف داروين، ذهبت مع الريح. فكر فيما سأقول. بعض الناس ينفخها الغرور مثل البالون فتطير بعيدا، وستعرف غيرها كثيرا. تعال معي إلى البيت. هيا داروين، لنضع الثلج ونقفز عن السلالم. ما رأيك يا صديقي؟ موافق. عفواً، لست متسرعاً، لكنه الحب من أول نظرة. هل تقبلين الزواج مني؟ حسناً، السكوت علامة الرضا.